يا سلام، يا عيني يا عيني. طبختنا اليوم راح تكون تمن باقلة. تعالوا شوفوا شو راح اسوي. So هنا أنا غسلت الشبنت وفرمته. So كل اللي نحتاجه هو باقلة وتمن وشبنت وملح. هنا أنا راح اسوي لحم خروف وياه. So راح خليت زيت، راح اخليه ينطيني تشويحة خفيفة، بعدين اضيف عليه مي وبلش اشيل كل الزفرة من عنده. راح انزله الباقلة وانزل الشبنت وياه واخليهم يتحمصون سوية. احركهم كلهم سويا، انزل عليهم الرز، ملح، انزل عليه المي المغلي. بعد ما نشفت المي ويانا مال اللحم، راح انزل عليه الثوم، بهارات، ضيف ملح. كأنه اجى هواية الملح. Oh my God. ابشركم، اللحم طلع كلش مالح. راح اسوي سلطة خس وياها وبدني بدنا. أنا لل salad خليت زيت زيتون، نعناع، ملح وحامض. Okay، هنا أنا كنت شايله شوية جبنت على الصفحه، so بس يستوي ويانا الرز اخليه فوقه على مود ينطيني طعمة الجبنت الاقوى واطيب. صار وقت بسلومة تاكل. شوية لحم، لأن أنا ما أحب اللحم هواية ويا، أفضل ال salad أكثر. جهز الأكل، let's try. طعمة الشبنت شي خيالي، أني أموت على الشبنت. طعم so good.